80% دابا كيقلبوا على العيالات خدامين. قال لك العزوف على الزواج، عزوف على الزواج حيتاش ما بقاوش بنات الناس. لا، ماشي حيتاش ما بقاوش الناس، حيتاش الرجالة ولاو كيقلبوا على المراة الخدامة اللي تعاونهم في المصروف. قولوا الحقائق كما هي، ما تبقاوش تغيروها. اي يا شريف، وليتي انت وليتي الشريكة، والراجل ولا كيطلب مؤشرات في المراة اكثر من البيروات اللي غيخدموها. عندك الباك، قاريه، خدامه، شحال عندكم في الدار، بوك شكون، امك شكون، انت ماك قنصليه. وانت سيره سيره داك انت سيره حيد من قدامنا، سيره ما بقيتو صالحين لوالو. واش دابا سيري عنده واحد فهمتي، سيري عنده قول لي شنو هما المعايير ديال المراة اللي باغي تتزوج. تكون قارية وتكون زوينة ويكونش عندها خوتها شمكاره ويكون بوا لاباس عليه، ياك، وتكون عندها اهداف كتعلق بيا انا، ما تعلقش بها هي، وتربي لي ولادي وتطيع امي. واش انت كتقلب على جنيه ماشي مراة؟ على انت اللي كتقلب على هاد المراة، امك كان في هاد المواصفات، اختك في هاد المواصفات، انت اللي كباغي بنت الناس بحال هكا. وكتلقى امو ما بينه وبين الفهامه السماء والارض، كتلقى اختو غالطه مع النص في الدرب، هو باغي وحده مزيانه. منين غنجيبوها لك اخويا؟ ها اش طحنا بناتي والله تنحكموا، والله تنحكموا بالرب بناتي، والله ما يبقاو يتضروا بالله. تمريض انت. اي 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 سير تتصرمح مع ابوك تاتعيا، وسير الشاكي لاقي كما بغيتي، ودور لك في الكباريات وسافر كما بغيتي، وفي الاخر تجي تقلب على بنت الناس. وكي غنديروها لك؟ نصنعوها لك؟ ها تقلب على بنت الناس اللي تهز لك هبالك، وانت امك ما هزاتش لك هبالك تهزهم بنت الناس. وليتو كطلبوا شي حاجة كاع ما كاينه كاع. ما بقاش بنادم كيقلب على وحده بنت الناس والاخلاق، لا، ولا باغي كلشي هو بزاف، هو بزاف بزاف. الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم. اشوف انا خاص عبناتي يتصنتوا ليا ويديروا الصمطه لسراولهم وتشوف كي غادي توليو. والحق الرب المعبود تتراجعوا للبهيم عظيم، تتولي تبان لك مراة توتش. سمعتي؟ خاص عبناتي تصنتوا ليا، انا بغيت عبناتي تصنتوا ليا وتشوفوا كيفاش غتولي الحياة. النظرة، الحب سير كتب به على شي واحد اخر، سير خلي صاحبك يحبك، خلي خوك يحبك، خلي امك تحبك، خلي بوك يحبك. انت ما كيحبوكش العالم كامل باغي تحبك مرة. لا اخويا، العيالات تصنتوا ليا، نداء واضح، الله يرضي عليكم. الراجل مواقف، فهمتيني؟ الراجل اللي كيخليك تحبيه هو عامر عيوب، فهمتي؟ حنا كخطوة أولى اتجاهك باش ما تشوفيش العيوب ديالنا كنخليوك تحبينا، حيت انت البومه لا حبيتينا صافي كديري لنا الطرقان، تفرضيني على باك وتفرضيني على امك وتفرضيني على المجتمع كامل. ومن بعد عاد باش كتولي تشكاي حقا قولبني. انا قلت لك الحب ديالك تجاه انسان ما كافيش انك تزوجي به، فهمتيني؟ ما تبقاوش تاخذوا قرارات مصيرية مع راجل كتحبو. attention، انا قلتها لكم، اللهم قد بلغت، اللهم قد بلغت. الحب ديالك تجاه انسان ماشي شي حاجة اللي تخليك تقبليه كزوج. شوفي لي بعويناتك اختي، ايه انت مادية ومو مادية واختو مادية، على ما انت ما تكونيش مادية. علاش هو اختو باغي لها سيد الرجال؟ ها ودابا جاوبوني، علاش هو اختو كيقول لها ما تاخديش حكيم الشمكار؟ علاش اختو كيقول لها هذا خدام معايا لا راه زهواني ما عندو ما يدير بك؟ وعلاش هو باغيك بعيوبه؟ علاش فارض عليك راسو بالعيوب ديالو؟ ها ايوا جمعوا لي شطيتكم، وراه نتوما اللي بزقتو خلات امي، نتوما اللي ترعتو. يلا.